هذا مايك بي ام 800 الاحترافي مع ميكسر في 8 للتحكم بالصوت. المحتويات الموجودة داخل العلبة: مايك من نوع بي ام 800 الاحترافي، وستاند معدني متحرك في جميع الاتجاهات، وبوب فلتر للمايك وبوب فلتر للصوت لمنع الهواء الزائد، وستاند للمايك وكابل لتوصيل المايك بالكوندنسر، وأيضا أسلاك لشبكها بالجوال أو بجهاز الحاسوب. ميكسر من نوع في 8 مجهز بعدة تحكمات بالصوت مثل درجة حساسية المايك وصدى وإيقاع الصوت وفلاتر صوتية جاهزة، ويعمل على أجهزة الجوال واللابتوب. جودة وأداء المايك مقابل السعر ممتازة، ومناسب جدا لصناع المحتوى في مجال البودكاست أو في مجال التعليق الصوتي أو في مجال اليوتيوب.